وبعدها لك يا هم. ليه يا هم تقيل عليا من دون الناس اللي ليا؟ لا صبري نافع فيا ولا حد منهم سال عليا. جفت دموعي من عينيا والحزن بقى صاحب ليا. جيت لك يا بحر اشكي لك باللي فيا، لقيتك يا بحر حاسس بيا. يا بحر هدي المنهدم وراعي يا بحر ده انا معدل. خلينا ناخد وندي وسيب المراكب تعدي. يا جزيرة يا بن بحرين انا هاجي وازرع فيك. حبايبي يا بحر راحوا فين؟ ما ترد الله يخليك. يا بحر هدي المجهدد وسيب السفينة تعدل. ده اللي كبرته على يدك جاب لي الشوف لحد عندك. يا بحر هدي المجهدد ده ما حدش انظلم كدك. زرعت الوفا في أرضي جفا، جنيته يا بحر همي وقسى. حسبوني ليه من ضمن العدا، حياتي ليهم كانت فدا. ولما الحمل ثقل عليا جيت لك يا بحر أفضفض معاك شوية. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.